اليوم غادي نهضر على الزواف. آه، غادي نبدا بالمراجع اللي غادي نستعملها. هي الاولى. فالمراجع تاريخ قسنطينة تاع محمد الصالح بن العنتري، وهذا شاهد عيان كان في قسنطينة من هجمة فرنسا على على البيلك تاع قسنطينة. زيد المرآة تاع حمدان بن عثمان خوجة، هذا ثاني شاهد عيان كان في الجزائر العاصمة من دخلت لا بريمير فوا فرنسا، من كان الغزو الفرنسي. ثاني هادو اللي بغا يشوفهم شكون هما حمدان بن عثمان خوجة بن العنتري، وكاع يدخل جوجل يشوفهم كاع اون ديتاي شكون هما هادو كاع كانوا حاضرين. زيد عندك محاضرات في تاريخ الجزائر الحديث تاع الدكتور ابو القاسم سعد الله، هذا من ولاية الواد، قرا في جامعة الزيتونة، كان يكتب في جمعية العلماء المسلمين، دا الدكتوراه تاعه من مينيسوتا في 1965 من ماريكان. عندك كتاب تاع مي سوفونير مكتوب 1897، ها تقروا غادي تقروا شكون اللي كاتبه، كيما هذا كاتبه الجينيرال دو باغي. كومبان دو لارمي دافريك، ليستوار دو كونستانتين، كتاب مكتوب في 1903 لي دو سياج دو كونستانتين. هنا كما تشوفوا الكتاب شكون اللي كاتبه وقتها مكتوب بروميي ريجيمون دو زواف، ليستوار du troisième régiment de زواف، نو زواف ثاني 1888، l'armée d'Afrique depuis la conquête d'Alger ثاني هاد لو رابور تاع لي زواف 1950، لي زواف et les chasseurs à pied 1855 مكتوب، les Kabyles et la colonisation de l'Algérie 1864، notre histoire sur la Grande Kabylie de 1830 à 1838 كتبه جوزيف نيروبي، لي زواف تاني 1893، لي زواف تاني l'Algérie de 1830 à 1840 مكتوب في 1887، quelques mots sur l'Algérie مكتوب في 1870، les Français en Afrique هادو هما المراجع اللي غادي نستعملوا. واذا نسيت كاش مرجع ولا غادي تشوفوا في لا فيديو كي نبدا نهضر عليهم غادي تلقوه. غادي نشوفوا دروك شكون اللي كانوا مكونين هادو لي زواف. كيما على بالكم لي زواف هذه بدا بالمشروع تاع لو ماريشال دو بورمون، كان البروجي تاعو، وتاسسوا في لافان تاع اوت 1830. غادي نشوفوا شكون اللي استجابوا للنداء باش يشكلوا الزواف تاع فرنسا. نبداو بالكتاب تاع l'Algérie de 1830 à 1840. Alors, c'était un projet que le maréchal de Bourmont avait conçu. Déjà, par ses ordres et par les soins de Lara, quelques centaines de volontaires s'étaient présentés à la fin du mois d'août, gens de toute origine et de toutes conditions, Koulougli, nègres, arabes, biskri, kabyles. بفضل لي زوردر تاع لو ماريشال بورمون وبفضل الاغا، يعني الاغا تاع التركي، مئات تاع لي فولونتير جاو باش يتقدموا باش يشاركوا في هذا تاع الزواف من جميع لي زوريجين، كراغلا، ناغر، عرب، بسكري، قبايل. Alors on continue. Les zouaves et les chasseurs à pied. هذا الكتاب الزواج تاع Henri Auger اللي مكتوب en 1855. Celle-ci cependant reçut dans ses rangs tous les indigènes, sans distinction d'origine, montagnards ou hommes de la plaine, ouvriers des villes ou laboureurs,
كابيل أغاب وكولوغلي. يعني لي زوريجين هذا الزواف كانوا من جميع لي زوريجين، من جميع الأصول، فلاحة تاع مدن ولا قبائل ولا عرب ولا كراغلة. هذا الشيء اللي ما يقولوش الغاشي كي يهضروا على الزواف، ما يقولوش بلي الزواف كان فيهم كلشي. اون كونتينيو راه. ثاني كتاب تاع لي زواف باغ غاستون، الكتاب مكتوب في 1893. ثاني هنا غادي يهضر على لو ماريشال دو بورمون. Alors, qui avait été émise sous le commandement du maréchal de Bourmont d'utiliser les services des Arabes, tant comme fantassins que comme cavaliers. يعني بالكوموندمون تاع لو ماريشال هذا كانوا باغي يستخدموا الخدمات تاع العرب سوا كوم مشاة ولا دي كافالي. Alors, un premier appel accompagné de belles promesses de soldes et de primes avait amené environ 500 hommes de toutes conditions et de toute origine. Kologli, nègres, biscris, kabyles. يعني كي داروا لابيل الاول وبلي بروميس تاع الدراهم وتاع لي بريم جاو من جميع لي زوريجين، جاو كراغلا، ناغ، بسكري، قبايل. نزيدوها لي فرونسي اون افريك تاع ريسي الجيريان تاع لي بين 1830 ل 1848. نشوفوا شكون هما الزواف. Alors les zouafs, et Cheikhoul, il ne faudrait pas conclure que l'effectif ont été composés de Kabyles, l'effectif de zouaf. Ceux-ci, au contraire, y étaient en petit nombre. Les indigènes de la plaine, les Maures, les coloris, etc., participèrent à la nouvelle formation. À ces indigènes vinrent se mêler un grand nombre de Français. Le gouvernement de Juillet venait d'envoyer à Alger les volontaires parisiens et les bataillons de la Charte. يعني l'effectif عكس واش الناس تظن ولا عكس واش كي راهم يقولوا لهم في الجيري. القبائل كانوا أقلية في لي زواف، وهما لي زانديجين دو لا بلان، لي مور، لي كراغلا، يعني المور هذوك تاع الاندلس اللي جايين من الاندلس، كراغلا كاع هذوك كانوا في ليفيكتيف هذا تاع الزواف. كي يذكروا هنايا القبائل يليقنا نعرفوا واش يقصدوا بهم، واش يقصدوا هنايا بالقبائل، واش خاطش لي زونتروبولوج ولا لي زيستوريان ولا كي كانوا يكتبوا القبائل واش كانوا يقصدوا بهم. اسكو القبائل كيما نعرفوهم حنايا المنطقه تاع القبائل هذه اللي هي القبائل الكبرى والصغرى كيما رانا نسموا، ولا كيما بليطو سماتها فرنسا هي الاولى، ولا واش يقصدوا بهم. 1800 عندنا هذا كالكو مو سور لالجيري، باش غادي نمد لكم دي زيكزومبل باش تعرفوا واش يقصدوا بالقبائل. كالكو مو سور لالجيري 1870. الوغ كتاب مكتوب في 1870. نمشيو. Cette population comprend principalement deux peuples d'origine très différentes, le peuple berbère ou kabyle et le peuple arabe. Et contrairement à l'opinion commune, l'Algérie est plutôt kabyle qu'arabe. يعني هاد السكان هما اللي هما تاع الجزائر منقسمين لجوج تاع الشعوب، شعب هو سماه بربر وكابيل، وشعب عربي. وعكس واش يظنوا وعكس واش الناس تظن، الجيري هي قبائلية أكثر مما عربية. Les Berbères sont beaucoup plus nombreux que les Arabes. تذكروا بلي هذا الكتاب في 1870 تبليه. Les Berbères sont beaucoup plus nombreux que les Arabes. Leurs tribus sont répandues, savoir, sur le littoral de la Tunisie au Maroc sous le nom de Kabyles. من littoral تاع المروك حتى تاع تونس تحت اسم لي كابيل. بغاف هنا يزيد يهضر تاني تاع
dans le sud de la province de Constantine, où il porte le nom de Chiaoui, dans les principaux massifs de montagne des provinces d'Alger et Oran sous le nom de Djibliya. يعني كيف يتسموا الأمازيغ. Dans les oasis du Sahara sous le nom de Bni Mzab et ainsi de suite. bref يعني القبائل هما كي قصدوا بهم القبائل هما الأمازيغ اللي ساكنين في الشمال اللي ما بين تونس حتى بين المروك. Je vais vous donner une autre carte. Regardez هاد لا كارت تاع 1800 كيما راكم تشوفوا 1800 سي جو مغابيل مانيش عاقل لا دات تاعها. المهم لا كارت فرونسيز غادي نشوفوا هنا راني داير لكم بالاحمر كبرتها باش تشوفوا. هاهي كابيل مدية وهنا شوفوا مكتوبة بي سي كوا بي مون ديو habité par des Kabyles بني مدين. وشوفوا الجي وين جايه. يعني عطيتكم باش تعرفوا بلي هاد لو مو كابيل ما يقصدوش بيه القبائل كيما رانا نعرفوهم حنايا. حنا درك رانا ولات فينا هذه تاع قبائل هما القبائل اللي عايشين في اللي يسموها بلاد قبائل. مي كابيل بور لي زونتروبولوج ولا لي هيستوريان فرونسي يقصدوا بها الامازيغ اللي عايشين في الشمال من تونس حتى المروك. وجو بونس دروك ما همش يسموا قبائل تاع مدياس يقولوا لهم قبائل يا اخي دروك. سي بور سا باش ميم كي تقرا الكتب تكون تميتريزي لا تيرمينولوجي تاعهم. ماشي غير تقرا كيما هكا. اذا ما كنتش تقرا ما تعرفش الكلمات اللي يستعملوهم هادو لي زيستوريان ولا ما غاديش تفهم غادي تضيع. ما يكفيش انك برك تقرا مي لازم تكون تميتريزي لا تيرمينولوجي تاني تاعهم. تاني حاجه اخرى بل اللي تاني نهضر عليها بل حتى الزواوه لو كور تاع الزواوه اللي كان في الجيش التركي قبل الغزو تاع فرنسا ما كانش متكون من قبيل. غادي نقرا لكم هذا الكتاب تاع لي كابيل اي لا كولونيزاسيون دو لالجيري اللي كاتبه لو بارون اونري او كابيتان. الكتاب مكتوب في 1864. هذا اونري لو بارون هذا سي ان سو ليوتنون. Alors, quelques auteurs ont avancé à tort que les Turcs avaient à leur solde un corps auxiliaire kabyle, portant le nom de Zouawa. Il existait, en effet, une troupe d'infanterie de ce nom, mais elle était exclusivement composée d'éléments arabes. Les Zouawa étaient simplement des irréguliers fournis. يعني حتى لو كور اللي كان متكون من تروب تاع المشاة كان اللي كان حامل اسم الزواوة كان متكون من العرب فقط. هنا كابيل راه يقصد بها الامازيغ ولا اللي يحكوا تمازيغ كما شرحت لكم سافي دير كوا كابيل. الوغ المهم خلاصة تاع في الجزء الاول باللي هاد الزواف كانوا متكونين من جميع العناصر كراغلة عرب بسكرة قبائل ناقر يعني سود من الجميع. وكابيل ميم كابيل اللي يذكروها ما تعنيش منطقة ما تعنيش القبائل اللي نعرفوهم حنايا. تعني إمازيغن ولا اللي يهضروا تمازيغ اللي ساكنين في النور من تونس من الحدود تاع تونس حتى الحدود تاع المروك. كاع هاد المقاطعة ما تعنيش منطقة القبائل. غادي نزيدو نكملو تاني في هاد ليتود. نشوفو من وين جاي دروك غادي نشوفو من وين جاي اصل كلمة الزواف. نروحو للكتاب تاع لي زواف اللي مكتوب في 1893. اللي كاتبه سو كابيتان. Alors, ce mot n'est pas d'origine kabyle, comme on le croit.
Il tient de la langue arabe, le mot zouaf est un adjectif verbal venant du verbe zahafa, romper. Il signifie donc rompant. يعني هذه الكلمة جاية من الكلمة العربية ولا الفعل زحافة زحافة رومبي اللي معناتها الزحاف. Ce mot est employé dans la langue parlée de l'Algérie pour désigner l'homme qui combat en tirailleur, qui aborde courageusement l'ennemi en rampant dans les broussailles, dit Kasimirski dans son dictionnaire. Et il s'applique donc bien aux tirailleurs qui se servent des abris offerts par le terrain. Dans les écrits en parlant d'une armée considérable, les auteurs disent Al-Askar al-Zouaf, ce qui voudrait dire les soldats du coude à coude qui combattent dans le rang. Al-Askar et les tirailleurs qui combattent librement en se servant des obstacles du terrain. Al-Zuhaf. يعني الزواف هي معناتها الجمع تاع زحفة زاحف زحاف زواف زحاف. On va voir, on continue. Lorsqu'on veut parler d'un souverain qui a déguisé sa marche contre un autre, l'on dit zahafa bi'asakarihi. Il s'est avancé en rompant avec son arme. Les tirailleurs algériens, d'ailleurs en parlant des zouaf, ne prononcent pas ce mot comme nous en adoucissons, le V. Au contraire, ils le forcent et en font un F, zouaf. Les tirailleurs algériens, romains, jazairiens, mais goulouch zouaf, comme les Français. Mais goulou zouhaf, zouaf avec un F. On peut donc croire que c'est leur manière de combattre qui a fait donner leur nom à certaines tribus kabyles et ensuite aux Zouaf. Ainsi que nous l'avons dit, ce corps indigène n'était destiné dans la pensée de Bourmont. Bourmont تذكروه هو اللي دار هذه تاع الزواف تاع الفريق هذا ولا qu'a formé une ligne déclarée de tirailleurs, à jeter en avant de nos postes. Il est certain que l'altération des noms tirés d'une origine étrangère a eu lieu souvent, soit parce qu'on ne trouve pas dans la langue qui a adopté un mot étranger des lettres analogues à celles dont se compose le mot, dans sa langue d'origine. يعني هاد l'altération اللي تصرا في هاد لي نون باسكو في لا لونغ اللي هنا هي الفرنسي ما عندهمش هاد لا لتر الحاء. On continue après ندير ملخص ليها. Soit parce que l'on a mal entendu prononcer ce mot pour la première fois. C'est ainsi qu'on a fait Mahomet de Mohammed, qui est le vrai nom du prophète. يعني هذا الخطأ اللي صرا في هذه الكلمة تاع الزحاف اللي ردوها زواف سوا باسكو ما عندهمش دي لاتر مشابهين في لا لونغ كيما في الفرنسي اللي ما كايناش فيها الحاء سوا باسكو ما سمعوهاش مليح. وهذه صرات كيما في الاسم تاع هما يقولوا ماومي هو الاسم الحقيقي هو محمد كي لو فري نون دو بروفيت اللي هو الاسم الحقيقي تاع الرسول. الوغ هاد الكلمة تاع زواف اللي هي الجمع تاع الزحاف كتبوها زواف وقاعدة تتمشى زواف زواف باسكو ما عندهمش الحاء في لا لونغ فرونسيز ما كانش الحاء فكتبوها زواف. هي الاصل تاعها جاي من لو فعل زحافة رومبي. الوغ زواف سي لي زحاف اللي يزحفوا صافي دير من تما جاي. الشيء اللي ما يقولوش للناس هو ان قبائل تاع جرجرة رسلوا عشرات الالاف تاع لي سولدا باش يقاوموا لا كونكات فرونسيز من البدايه قبل كاع ما يجوا. اون فا فوار دروك غادي نقرا لكم مع بعض.
نروحوا لكتاب حمدان بن عثمان خوجة المرآة، تعقلوا هذا شاهد عيان كان حاضر. لاباج 149. قصة وصول الجيش إلى سيدي فراج، يعني الجيش تاع الفرنسي. لقد كتب حسين باشا إلى القبائل والعرب يخبرهم بالنوايا العدوانية التي يضمرها لهم الفرنسيون، ويأمرهم بأن يستعدوا ويكونوا رهن الإشارة، فأجابوه بأنهم مستعدون وبأنهم لا ينتظرون سوى أوامر الباشا ليسارعوا إلى نصرته. كما أن حسين باشا كتب إلى باي وهران، باي وهران هو كاتب، هو حسن باي الذي دفعته ثروته وشيخوخته إلى الاستسلام دون مقاومة. هذا الباي تاع وهران استسلم بلا ما يقاوم. من بعد دوك نهضر عليها الباي تاع قسنطينة وتاع وهران وحسين داي. نتوما قروا، ديروا بوز وقروا إذا تبغوا تقروا هكا. الدكتور أبو القاسم سعد الله، محاضرات في تاريخ الجزائر الحديث. أرسل حسين باشا المراسيل إلى داخل البلاد يدعوهم إلى الجهاد ضد الفرنسيين، وقد استجاب لندائه الرسميون والأهالي على السواء. يعني حسين باشا الباشا تاع الجزائر أرسل الأهالي يدعوهم باش يستعدوا، فوعده الحاج أحمد باي قسنطينة ب30,000 محارب، وعده الباي تاع قسنطينة 30، ووعد حسن باي وهران ب6,000 محارب بقيادة الخليفة. الباي تاع وهران وعده ب6,000 محارب نظرا لكبر سن الباي. ووعد مصطفى بومزراك باي تيطري ب20,000 محارب، هادو كاع وعدوها. وجمع شيوخ جرجرة بين 16 و 18,000 محارب، وجمع أهالي مزاب حوالي 4,000 محارب، هادوك وعدوه. باي وهران وعده ب6,000، باي تيطري وعده ب20,000، الباي تاع قسنطينة وعده ب30,000. ولكن شيوخ تاع جرجرة جمعوا 16,000 و 18,000 محارب، وجمع أهالي مزاب حوالي 4,000 محارب. المهم من بعد أرسل حسين أيضا إلى باي وهران يأمره بتحصين الميناء كما أرسله إلى باي. انتم قروا، زيدوا قروا هذه. شيوخ جرجرة، يعني جرجرة لا كابيلي اللي نعرفوها، جمعت 16,000 بين 16 و 18,000 محارب، ما وعدتش جمعت. وجمع أهالي مزاب 4,000 محارب. بينما باغ اكزومبل البايلك تاع وهران كاع كيما دار وعداه ب6,000 محارب، كاع البايلك تاع وهران. اللي ما يعرفش قداه البايلك كبير يشوف لاكارت. من بعد نشوفوا المعركات. سيدي الجيش الفرنسي في سيدي فراج لم يكن هناك لا مدافع ولا خنادق، ولم هنا كتب: وكان باي قسنطينة لا يملك إلا عددا قليلا من المحاربين. الباي تاع قسنطينة اللي جا، نبدو من الأول. ولم يكن لدى الآغا إبراهيم أكثر من 300 فارس. وكان باي قسنطينة لا يملك إلا عددا قليلا من المحاربين. أما باي تيطري فقد كان ما يزال في عاصمة إقليمه المدية، ولم يصل إلا بعد عدة أيام، يعني مر اللي نزلوا في سيدي فراج. الآغا إبراهيم كان عنده 300، باي قسنطينة كان عنده عدد قليل من المحاربين. أما جيش إقليم وهران فلم يكن بعيدا عن سيدي فراج، وكان تحت قيادة خليفة الباي. وكان باي تيطري قد وعد الباشا ب20,000 فارس، منهم 10,000 برماحهم، ولكنه حين وصل إلى الميدان لم يأتي معه بأكثر من 1000 رجل. كان وعده ب20,000، كي وصل الميدان الباي تاع تيطري كان معه 1000 برك. هذه القوات كانت مجتمعة في معسكر سطاوالي. وكان الآغا إبراهيم مع فرقة، الآغا إبراهيم كان مع فرقة من سكان متيجة وأخرى من أهالي جرجرة. وكانت القوات تذهب كل يوم إلى معسكر الحراش الواقع شرق العاصمة. المهم أقرأ. Note historique sur la Grande Kabylie, de 1830 à 1838. Avant de suivre le cheminement de l'armée française en Grande Kabylie à partir de 1838, rejoignons d'abord les contingents kabyles qui se sont portés à la défense d'Alger en juillet 1830. يعني غادي نهضروا قبل ما نهضروا على كيفاه دخل l'armée française.
لا غوند كابيلي نهضروا كيفاش هادو كيفاش لا كابيلي اولا دافعت على الجي في جويي 1830. Robin évalue à 25 000 hommes l'effectif des contingents envoyés par la montagne kabyle défendre Alger contre les chrétiens. يعني روبان يقدر عدد الرجال اللي بعثتهم جبال ولا جبل ولا كابيلي هو بعدد 25,000 ضد لي كريتيان باش يدافعوا عليها، يدافعوا على ألجي، صافي دير يدافعوا عليها ضد الفرنسيين. تذكروا هذا الكتاب تاع سي نوت هيستوريك سور لا غروند كابيلي، هنا قاصد جبال لا مونتان كابيل، قاصد بها لا غروند كابيلي، ديجا هو قالها. Au total, la Kabylie fournit à peu près la moitié de l'ensemble des troupes irrégulières venues soutenir l'effort des janissaires d'Alger pour repousser le débarquement des Français. بالمجموع القبائل لا كابيلي فورنات لا مواتي نصف تاع لي تروب هادو ريغوليير اللي جاو باش يدعموا الجيش الانكشاري ولا تاع الجي باش يروبوسو لو ديباركمون تاع لي فرونسي. نصف تاع العدد اللي جاو يساندوا الانكشاريين باش يدافعوا على الجي كانت من لا كابيلي، يعني النصف الاخر كان من كاع الجير. قبل ما غادي نزيد ثاني نهضر على حاجه اخرى، كاين بايلك واحد اخر اللي طاح هو التالي، وغادي اون فا فوار انصومبل علاش طاح هو التالي. راني قاصد البايلك تاع قسنطينه، باسكو اون فا فوار بلي لا كابيلي نون سيرمون دافعت على الجي، مي دافعت حتى على مناطق اخرى، دافعت على البايلك تاع قسنطينه، واللي كان السبب ان البايلك تاع الشرق طاح هو التالي. باسكو اون فا فوار انصومبل لي تراك داروا على انقلبوا على البايلك كي شافوا لي فرونسي جايين. اون فا فوار انصومبل دروك. بعد ما طاحت الجزائر العاصمه في جوي 1830 بين يدي لي فرونسي، احمد باي كان مولي لقسنطينه، وكان داي معاه الجنود العثمانيين اللي انهزموا، وهو مولي البيبان تاع الحصون تاع مدينه قسنطينه لقاها مبلعه في وجهه، خاطرش دبروا له مؤامره الجند الكراغله والجيش الانكشاري اللي كان باقي في قسنطينه، داروا له انقلاب ما خلاوش يدخل. فاستعان احمد باي بجنود زواوه من منطقه القبائل باش يعاود يدخل ويقضي على الانقلاب الكرغل اللي داروا له. غادي نقرا لكم مع بعض نمشوا للكتاب نتاع تاريخ قسنطينه تاع محمد صالح بن العنتري. تعقلوا هذا محمد صالح بن العنتري هو شاهد عيان، كان حاضر تما، شاف بعينيه. نمشوا ديريكتومون للباساج اللي يهمنا صفحه 93. وباقي على هذا النمط مدة 4 أعوام. جاء الوقت والعمال وكانوا الترك الموجودين في ذلك الوقت في قسنطينة حين تحققوا بدخول الفرنسيس في الجزائر تكلموا مع كبارهم واتفقوا بينهم قائلين: نحن ما نحب حاج أحمد باي، يبقى كذا علينا، وما نرضو به يكون هو المتولي أمرنا. فتراهم عملوا محلة وخرجوا خارج قسنطينة بموضع يتسمى رأس الحامة، وأرادوا يقاتلوه ويمنعوه من الدخول إلى المدينة. يعني الأتراك كيعرفوا بلي صاي الجزائر طاحت في يد الفرنسي، داروا انقلاب على أحمد باي وخرجوا لهذه رأس الحامة باش يقاتلوا أحمد باي، ما يخلوش كاع يدخل قسنطينة. فحينئذ اجتمعوا ناس البلاد والتجأوا إلى سيد الشيخ بن غافون وتكلموا بينهم قائلين كذا: لما كانت دولة الترك صايلة وجب علينا طاعتهم وما نقدر نتعرض لأمورهم، واليوم قد انقرضت دولتهم واستولى الفرنسيس على مملكتهم، وإن نحن سلمنا أنفسنا إليهم وبقينا في حكمهم فربما يمكروا بنا ويطردون من بلادنا. فتراهم خمموا في عقولهم واتفقوا في كلامهم بأن حاج أحمد باي يبقى هو باي من كون سيرته حسنة وأحكامه مرضية مستحسنة، لكن إذا كان باقي على سيرته فذلك المقصود. صفحة 94. المهم نزيد نقرأ نمشوا اللي تهمنا. تراهم تقدموا إلى حاج أحمد باي وسيد الشيخ بن الغافون أمامهم قائلين له بصدق:
كلامهم: يا حاج أحمد، أنت من قبل صاحب ولايتنا، يعني راهم يخاطبوا أحمد، الحاج أحمد باي قسنطينة. ونعلم سيرتك مليحة معنا، فنحبوك تبقى أنت بايع لنا، ونحن دائما نكون معك ونقف في حماك وعونك. فاستكثر من خيرهم وتحقق النصح منهم. فحينئذ ذهب حزنه وسكن روعه ودخل في قسنطينة، يعني حينئذ البيت قسنطينة عاد دخل قسنطينة بعد ما كان في حيرة عظيمة. فتراه بعد دخوله للبلاد نهض في الحال ورتب عسكر من زواوة بالاستعجال وبعثهم إلى الترك الذين خرجوا عن طاعته ووقفوا في ضده. يعني لما دخل نظم جيش، رتب عسكر من زواوة باش يروح يقاتل الترك اللي انقلبوا عليه كي شافوا فرنسا غادي يدخل، بغاو يديروا انقلاب ضده. المهم ها هو قرا حتى يسلموا بيده الترك الذين هم سبب ذلك الحيرة وأوقدوا نار تلك الفتنة. يعني التراك داروا ديك الفتنة وأوقدوا وداروا الحيرة. يعني التراك ديراكتومون كانوا باغيين المهم يستسلموا. وباقي الأتراك دخلوا في الأمان إلا أنهم في الذل والهوان. وكان أحمد باي مجتهد في ترتيب عسكر زواوة وتأسيسه وتسوية الحرب وتنظيمه، ثم تصدى إلى أسوار البلاد فجدد بنيانهم كذلك والمدافع حصنا محكمة إتقانا. نمشو تاني هذه تاع ليستوار دو كونستانتين، الكتاب اللي مكتوب 1806 تجمع ربع، نفس القصة غادي تعاود. صفحة 386. Il arrive enfin à Constantine، يعني الحاج أحمد باي. Il arrive enfin à Constantine, mais apprenant les dispositions peu favorisables des habitants pour parler avec ses amis, tandis que Bengana faisait agir les nombreux partisans dont il disposait. المهم نمشو ديريكتومون للصباح اللي تهمنا. L'horreur que causait Mahmoud Ben Tchakr et ses Turcs décida les hésitants à se soumettre à الحاج أحمد. يعني l'horreur اللي دارها محمود بن تشاكر والأتراك المهم نمشي أنا اللي تهمني ديريكتومون. Entré de الحاج أحمد à Constantine, il organise un corps de zouawa avec lesquels il disperse les Yuldash. نفس القصة هو عاودها. يدخل الحاج أحمد لقسنطينة، organiza كور تاع زواوا باش واللي كانوا معاه هذوك اليولداش اللي هما لي سولدا بالتركية وقيل هذيك. Le premier soin de الحاج أحمد après sa rentrée à Constantine fut d'organiser un corps de zouawa. أول حاجة دارها كي دخل الحاج أحمد باي قسنطينة هو أورغانيزا هاد لو كور تاع زواوا من زواوا. Puis il se mit à poursuivre à la poursuite des Yoldash rebelles. وبعدها بدا يطارد الجنود الربال الأتراك يعني الربال. Mahmoud Ben Tchakr s'étant empoisonné, on se contenta d'exposer sa tête. Voilà كيفاش كملت القصة تاع محمود بن تشاكر. نمشو تاني الكتاب تاع les deux sièges de Constantine 1836 à 1837. كتاب مكتوب في 1896. غادي نلقو تاني. Alors, à son arrivée, يعني الحاج أحمد باي, il trouva les portes de sa bonne ville fermées. Et pour recouvrer le pouvoir, se vit forcé d'organiser des contingents kabyles, au moyen desquels il triompha assez facilement de compétiteurs. نفس القصة عاودة نفسها. Au commencement de 1836, la population courbée sous sa violence venait directement. Les vieilles familles du pays et surtout les anciens fonctionnaires turcs, les janissaires, autrefois maîtres incontestés, maintenant objet de l'aversion du Pacha. يعني les vieilles familles تاع الأتراك
والانكشاريين بغاو يديروا انقلاب على الباشا يعني أحمد. المهم avait été abaissé, dispersé. Nombre réunis dans la haine commune due des n'osait rien dire à se tourner à l'écart. Il tenait ses adversaires écrasés sous la terreur et avait en tout terrain ses partisans. Les Kabyles constituaient sa principale force et il les avait appelés en grand nombre et il remplissait. Les Kabyles كانت هي القوة الكبيرة ليه تاع الحاج أحمد باي باش نجم يوقف هذاك الانقلاب اللي داروا ليه الأتراك. أحمد باي هو بنفسه كتب رسالة، هذه كاينة في المكتبة الوطنية، أرشيف تاع المكتبة الوطنية، مجموعة رقم 1642 رسالة رقم 10. كتب خطيدة إلى حسين باشا، وهضر فيها على دور تاع قبائل زواوة في أمن البايلك تاع قسنطينة. المهم نحطها لكم دروك هاي خاطش كي تكون مكتوبة باليد صعيبة تقراها، مي هنا راهي مكتوبة تقروها سهلة. نمشيو ديراكتومون وين نتوما تبغوا تقروها كاع ديروا بوز قروها كاع. المهم ها هي كتاب خارج باب القنطرة وتلك النواحي وأن الوطن كله قريبة وبعيدة لم يقع فيه قتل وغلا وكنا جعلنا زواوة عساسة على كل خيمة فعاينوا اليلداش وعرفوهم واتبعوهم إلى أن دخلوا وسط المحلة بوادي الرمل ودخلوا الخبا، ولما دخلنا البلاد وبعدنا عنهم تغيبوا أياما ثم لما سكت الطلب رجعوا وهم 3. المهم خلاصة، لو كان ماشي قبائل زواوة كانت الأتراك اللي داروا انقلاب ضد الباي أحمد كانت سقطت بقسنطينة بيان لونطون، والقوة الضاربة تاع الباي أحمد كانت من زواوة، وهما اللي حارب بهم كونتر لي فرونسي، ولهذا كانت آخر بايلك طاح. المهم نكملو تاني. واش ما يقولوش للناس يقروا التاريخ، ما يقول لهمش باللي الجزائر طاحت على خاطرش الأتراك داي والبايات سلموا الجزائر لي فرونسي. on va voir ensemble كيف صارت. نبدو بالمعاهدة تاع بين داي حسين وبين ليوتنون جينيرال بورمون. تعقلوا بورمون هو نفسه اللي أسس الزواف مع داي حسين، ها هو اللي مكتوبة في 1830 du lieutenant général Bourmont 5 juillet 1830, convention entre les généraux en chef de l'armée française et son Altesse le Dey d'Alger. بين الجنرال تاع l'armée française اللي هو وبين هذا صاحب السمو دي تاع ألجي. Alors نمشو اللي تهمناها. Le général en chef de l'armée française s'engage envers son Altesse le Dey d'Alger à lui laisser sa liberté et la possession de toutes ses richesses personnelles. يعني le général en chef de l'armée française il s'engage مع صاحب السمو تاع الدي تاع ألجي باش يعطيه الحرية ويحتفظ بكاع الممتلكات تاعه الشخصية، الرزق وكلشي. Le Dey sera libre de se retirer avec sa famille et ses richesses particulières dans le lieu qu'il fixera. Dey حر باش يسحب كاع لا فامي تاعه والأرزاق تاعه كاع وهو يختار البلاصة وين باغي يعيش فيها. En tant qu'il restera à Alger, il y sera, lui et à sa famille, sous la protection du général en chef de l'armée française. مادام باقي في ألجي فالحماية الفرنسية راح تكون له وكاع لا فامي تاعه. Une garde garantira la sûreté de sa personne et celle de sa famille. راح تكون فيه une garde حماية حرس هو اللي يتكفل بالحماية تاعه، الحماية الشخصية تاعه والحماية تاع كاع لا فامي تاعه. أي نتوما تبغوا ديروا بوز تقروها كاع قروها كاع. هذه هي المعاهدة. أي لتحت تلقوا
حسين باشا، ولتحت بورمون. اون كونتيني، نروحو للكتاب تاع المرآة. المرآة عقلو شاهد عيان، هذا خوجا كان في ألجي شاهد عيان. ألوغ الصفحة رقم 169، نمشو للبلايص اللي تهمنا. هاي: وفي نفس الليلة اجتمع عدد من أعيان الجزائر ببرج باب البحرية، وكان هؤلاء الأعيان يتألفون من تجار وأصحاب رؤوس الأموال، فاتضح لهم أن خسران مدينة الجزائر شيء محتم لا مفر منه. هادو كانوا الأعيان وتجار وأصحاب رؤوس الأموال. ثم على بالكم بلي هادو قاع دي تيغ كانوا قالوا فمن الأحسن أن نأخذ باقتراحات الداي السلمية، يعني الداي حسين، التي ترمي إلى إبرام معاهدة تسليم البلاد بشروط نعقدها مع قائد الجيش الفرنسي. يعني تسلم البلاد بشروط. المهم قروا هذه، تبغوا نتوما تقروها كاع قروها، أنا نقرا الصوالح اللي نحتاجهم. وهكذا كانت انعكاسات أفكار هذا المجلس، يعني المجلس اللي ألفوه هذو التجار ورؤوس الأموال، التي انتهت بقرار يقضي بعدم مقاومة الجيش الفرنسي. ما نقاوموش، قالوا هاد الأتراك. المهم هاي قالوا: ولكن الظروف قد أجبرتنا أن نستبدل بها الحكومة الفرنسية، يعني هاد رؤوس الأموال والحكام هاي يفضلوا لي فرونسي. ثم أرسل هذا المجلس في الحين وفدا إلى القصبة لإطلاع الداي على هذا المشروع، يعني مشروع الاستسلام، المقترحات تاعهم. وفي الغد أرسل بالفعل المكاتبجي مرفوقا بالقوس الإنجليزي. هو قبل قال لهم، فكان جوابه لهم يعني الداي حسين أنه سينظر في القضية وغدا سيجيبهم عن رغباتهم التي تقدموا بها إليهم. وفي الغد أرسل بالفعل المكاتبجي يعني الداي حسين مرفوقا بالقوس الإنجليزي كرسول صلح وسيدي أحمد ووالدي الحاج حسن، وهذا الأخيرا أرسلهما كمترجمين لأنهم يحسنون اللغة الفرنسية. المهم الأحمر شاهية قال نقرأ الجواب تاع القائد بورمون، هاو كاتبه هنا. فأجابه القائد بورمون بقوله: ما أتيت من أجل تشجيع الاغتيالات، وإنما أتيت من أجل خوض الحرب. تعقلوا بورمون هو نفس اللي در المعاهدة، هو نفسه اللي أسس جيش الزواف، هو اللي دخل. قال: وإنما أتيت من أجل خوض الحرب. نعم، سأوافق على اقتراحات حسين باشا الذي طلب إبرام معاهدة السلم، وسأرحب بمشاعره الإنسانية التي دفعت به أن يستعمل هذه الوسيلة لكي يحقن كثير من الدماء. وهكذا تمت محادثة المعاهدة بنجاح، واتفق الطرفان على تحريرها بالنمط التالي: أن جميع حصون مدينة الجزائر بما فيها حصن القصبة وكذلك ميناء هذه المدينة ستسلم إلى الجيش الفرنسي صباح هذا اليوم في الساعة 10 بتوقيت فرنسا. نمشو للكتاب الثاني، هذا لي فرونسي اون افريك، من 1830 1848، صفحة 71. هاي بالأحمر هنايا. Dans la soirée, Hussein Dey prévient qu'il consentait à se rendre à discrétion et à remettre entre les mains des troupes françaises la Kasbah et les autres forts d'Alger. Il demandait seulement, chose qui lui fut accordée, à garder ses richesses personnelles et à se retirer librement où il voudrait. يعني قال لهم نسلم لكم ألجي وقال القصبة كلش، كاين غير حاجة واحدة: ندي معايا دراهمي وصوالحي ونروح وين نبغي. يعني ما كانش يهمهم كاع الشعب الجزائري، المهم لا غيشاس. هما أصلا كانوا، المهم نحكي على الترك كاش نهار آخر. الترك كانوا يليق يقرون تاني الاحتلال التركي كيفاه كانوا عايش الشعب فيه، كيفاه الأتراك كانوا غير يستغلوا في الشعب، وما اصلا ما دافعوش حتى على الجزائر. وسي نورمال خاطر ماشي دي زالجيريان. Le général en chef français promet de plus sa protection à tous les membres de sa famille. الجنرال هذا en chef français قال له نحميك ونحمي كاع الافراد تاعك. L'armée fit son entrée à Alger le 5 juillet. l'armée دخلت لألجي 5 جويلية. نزيدو نكملو نشوفو واش دارو البايات الاخرين
كي الحسين الباي حسين الداي حسين مد استسلم لفرنسا، واش داروا الباي تاع الطيطري والباي تاع وهران؟ واش داروا؟ نمشيو. عاود كتاب المرآة تاع حمدان بن عثمان خوجة، الصفحة رقم 188، هاي اللي راهي بالأحمر. وعلى العكس فإن باي التيطري الذي كان يدفعه الطموح قد جمع سائر الأتراك الذين أرادوا أن يتبعوه، واقترب من الجزائر رغبة في الاتصال بالفرنسيين، واستطاع بفضل نفوذ صديقه أن يحصل على مرتبة آغا بتعيين من الماريشال بورمون. قريتوها الباي تاع التيطري مشى ولا آغا، نصبتها فرنسا آغا، الماريشال بورمون نصبها آغا، استسلم حتى هو مد. ماشي مد، مش عارف فهموها نتوما استسلام ولا عمالة، فهموها كيما تبغوا، جو سي با، مش عارف. والباي تاع وهران واش دار؟ الباي تاع وهران نشوفوا هنايا، هاي صفحة 207. وبعد أن تمركز أرسل الجنرال بورمون، توجور الجنرال بورمون، إلى باي وهران يطلب منه أن يستسلم لفرنسا، ووفقا لرغبة قائد الجنرالات استجاب هذا الباي للأوامر وأعلن ولاءه للفرنسيين، ولذلك كلف بالبقاء في وهران إلى أن يحين الأوان. وباستسلامه لفرنسا قطع الباي كل علاقة ودية مع القبائل وتخلى عن صلاته القديمة. الباي تاع وهران استسلم وقطع كاع العلاقات مع كاع القبائل. ديجا شفناها تاني من قبل، راكم عاقلين، شفناها هنايا في الصفحة رقم 149. هذا حسن الباي، ها هو باي وهران الذي دفعته ثروته وشيخوخته إلى الاستسلام دون مقاومة، ولقد حكم مدة 7 أشهر باسم الفرنسيين، وفي نهاية الأمر اضطهد، اضطر إلى الفرار إلى الإسكندرية ومنها إلى مكة حيث قضى أيامه الباقية. يعني الداي حسين مد الجزائر، الباي تاع التيطري مد، الباي تاع وهران مد، كان قاعد غير الباي تاع قسنطينة اللي كانوا معاه زواوة قبائل. نزيد نشوفو تاني هنايا، هايا l'armée d'Afrique depuis la conquête d'Alger. Alors, le bey de Tétri a reconnu le premier l'impossibilité où il était de prolonger la lutte. Le lendemain même du jour où les troupes françaises ont pris possession d'Alger, son fils, à peine âgé de 16 ans, est venu m'annoncer qu'il était prêt à soumettre et que si je l'y autorise, il se présenterait lui-même. Et le jour suivant, se rendait à Alger, je l'ai laissé à la tête du gouvernement de sa province sous la condition qu'il nous paiera le même tribut qu'Odeille. Cette condition a été acceptée avec reconnaissance. Alors le bey تاع التيطري ها واش دار. البey تاع التيطري هنا نفس القصة عاود حكاها، غير يحكي بلي كيفاه صرا، كانت اكسبيريونس بيرسونيل. ايوي الداي حسين ما اكتفاش برك بالاستسلام لفرنسا، بل كان يعطيهم لي كونساي. غادي نشوفو مع بعض. روحوا الكتاب هذا تاع l'armée d'Afrique depuis la conquête d'Alger. نمشوه ديريكتومون للصفحات اللي تهمنا. Alors صفحة 23. Le Dey, dans un entretien particulier avec le général en chef, avait agi en vaincu généreux qui met son expérience au service du vainqueur pour lui éviter des fautes et rendre sa conquête profitable. الداعي في مقابلة خاصة مع هذا القائد الجنرال ان شيف، قائد العام، عطى نصائح سخية
وضع التجربة تاعو وضع التجربة تاعو هذا الداي في خدمة تاع لو فانكور صافي دير لي فرونسي وباش هادو لي فرونسي يتجنبوا الأخطاء يتجنبوا لي زيرور لي فوت ولا كونكيت تاعهم تكون بروفيتابل. الوغ سمعوا واش يقولوا الداي حسين. Les renseignements donnés par le DEI, en général, du Bourmont, méritent d'être signalés. Alors, دروك هادو النصائح اللي يعطيهم الدار الجنرال de Bourmont. Débarrassez-vous le plus tôt possible, lui dit-il, des janissaires turcs. تخلصوا le plus tôt possible من الانكشاريين الأتراك. Les morts sont timides, vous les gouvernerez sans peine. الأندلسيين les morts اللي هما الأندلسيين هما ils sont timides خجولين ولا تنجموا تحكموا بهم بلا ما كاين حتى بروبليم. Les juifs qui se sont établis dans ce pays sont encore plus lâches et plus corrompus que ceux de Constantinople. Employez-les parce qu'ils sont très intelligents. Les juifs اللي هما بلو لاش قالوا بلو لاش وبلو كورومبو على لي جويف تاع القسطنطينيه قالوا خدمهم باسكو يسون انتيليجون المهم خدمهم ils sont très intelligents قالوا employés. Alors quant aux arabes nomades ils ne sont pas à craindre. Les bons traitements les attachent et les rendent dociles et dévoués. Des persécutions les aliéneraient. المهم قالوا العرب بالنسبة للعرب نوماد الرحل العرب ما تخافش منهم. Ils ne sont pas à craindre. Alors pour ce qui est des Kabyles, ils n'ont jamais aimé les étrangers. Ils se détestent entre eux. Éviter une guerre générale contre cette population guerrière et nombreuse. Vous n'en tirerez aucun avantage. Adoptez à leur égard le plan constamment suivi par les Dey d'Alger. Divisez-les et profitez de leur querelle. قالوا أما بالنسبة للكابيل أقصد بهم أمازيغ لكابيل هما ما يبغوش عمرهم ولا بغاو لي زيترونجي ويكرهوا بعضهم بعض. ايفيتي حرب عامة ضدهم ضد هذا الشعب المحارب ضد هاد السكان المحاربين واللي عددهم كبير ما غادي تستفاد والو. هو راه يمد الداي حسين راه يمد نصائح الجنرال اون شيف بورمون قال له ما غادي تستفاد والو كون دير حرب عامة ضدهم. قال له ادوبتي باتجاههم ادوبتي الخطه لي بلان كونستامون سويفي بار لي دي دالجي الخطه اللي كانت يتبعها باستمرار الدايات تاع الجي. فرقهم ديفيزيلي اي بروفيتي دو لور كوري فرقهم واستفاد من الشجارات تاعهم ولا المشاجرات تاعهم. الوغ اون ريزومي قال له تخلص في أقرب وقت من الأتراك الإنكشاريين. بالنسبة لموغ الأندلسيين ما تخافش منهم. بالنسبة لليهود قالوا استعملهم معاك. بالنسبة للعرب نوماد قالوا ما تخافش منهم. قالوا بصح لي كابيل الأمازيغ قالهم ينون جامي يمي لي زيترونجي ما يبغوش لي زيترونجي ويكرهوا بعضهم بعض. تجنب حرب عامة ضدهم باسكو هما يسون نومبرو وغيري محاربين ما غادي تستفاد والو. قالوا التزم بالخطة اللي التزم بها الدايات تاع الجزائر باستمرار. فرقهم واستفاد من الشجارات تاعهم. منطقة القبائل كانت آخر منطقة طاحت في يدين لي فرونسي في الشمال. البلاصة التالية اللي طاحت آخر منطقة طاحت هي منطقة القبائل. ها هو لو ليفر تاع لي زواف هو يهضر الحروب تاع لي زواف مع لي كابيل. 6 ans la page numéro 7 et 8. 6 ans suffisant alors
pour vaincre les populations si belliqueuses de la régence, pour tout soumettre. La Kabylie en partie, depuis la Tunisie jusqu'au Maroc, depuis la mer jusqu'au Sahara. 6 سنين كفاتهم باش يتحكموا في كاع الجيري، مش الشمال من البحر حتى للصحراء، ومن تونس حتى المروك. كاتب entre parenthèses la Kabylie en partie، يعني جزء القبائل جزئيا la Kabylie. الصفحة تاني 17 و 18 من نفس الكتاب شو واش يقول. Les tribus zouawa furent pour nous des ennemis intraitables chaque fois qu'on essaya de porter atteinte à leur vieille indépendance. هذا القبائل الزوهوية كانوا أعداء ما ينجموش يتحكموا فيهم. اشاك فوا يبغوا كيما نقولوا يخربوا في الانديبوندونس تاعهم، يعني قعدت indépendante la Kabylie. Elle ne cessait d'exciter les autres tribus contre nous. وما كانوش يحبسوا من التحريض تاع لي زوتر تريبو ضد الفرنساويين، يعني الزواوا لا كابيلي. Il fallut plusieurs expéditions très sérieuses pour les réduire à une complète soumission. كان يلقنا بزاف تاع البعثات وجديين très sérieuses باش ينجموا يتحكموا في لا كابيلي كيما نقولوا كليا. La dernière eut lieu en 1871. التالية كانت في 1871. الثاني هذا كتاب rapport adressé à Monsieur le Président de la République. الكتاب في 16 أوت 1851 نقرأ. Depuis longtemps, l'attention du gouvernement est fixée sur les montagnes qui bordent le littoral entre Delis et Philippeville. Philippeville est bin Delis ou bin Skikda. Cette partie du pays était restée en dehors de notre autorité, alors que l'Algérie tout entière, de la frontière de Tunis à celle du Maroc, de la Méditerranée aux limites sud du Sahara algérien, avait reconnu notre domination. يعني هذا الجزء اللي هو ورقاز لا كابيلي بين دلس وبين سكيكدا، هذه هي المنطقة تاع لا كابيلي، قعدت خارج التحكم تاعهم. بيان كو لاجيري كاع اونتيير من الشمال للجنوب، من المروك الحدود تاع المروك الحدود تاع تونس كانت تحت السيطرة تاع لي فرونسي. Le groupe de montagnes plus particulièrement connu sous le nom de Kabyle est habité par une population belliqueuse, mieux armée et mieux organisée pour la résistance que les Arabes. يعني هاد المنطقة اللي غايدر عليها هاد الجروب تاع لي كابيل أشداء و بيان أورغانيزي، ولا ريزيستونس تاعهم أكثر من العرب. نو هنا راه يقول parlant un langage différent. Sous le gouvernement turc, les Kabyles avaient toujours échappé à l'action des chefs qui administraient les tribus. وقال بلي كي كانت الترك يحكموا هاد المنطقة هادي تاع لا كابيلي كانت خارج مجال التحكم الإداري تاع لي تريبو كانوا هما يحكموا في روحهم. مانيش عارف لا هاد المعلومة يعرفوها بزاف تاع لي زالجيريان ولا لا. سي كو لا كابيلي كانت ما كانتش تحت الحكم تاع العثمانيين. صافي دير كي لا كابيلي مشات تدافع على ألجي وعلى قسنطينة، يعني مالغري ما كانوش تحت الحكم تاع الترك، مي مالغري سا مشاو يدافعوا، زيفتوا كيما شفتوا في لي فيديو، زيفتوا عشرات الالاف باش يدافعوا على العاصمه، وزيفتوا تاني هما اللي كانوا السبب باش ما طاحتش قسنطينه. دروك غادي نشوفوا الفرقه هذه تاع الزواف الجزائريه وقتها كملت. الشيء اللي ما يقولوش للجزائريين كي يهضروا على الزواف ان هاد الزواف اللي كانوا متكونين من الجزائريين كما شفنا من الكراغله ومن العرب ومن المور يعني الاندلسيين ومن ليناك ومن لي كابيل صافي دير الامازيغ ولا ومن البسكريين، هادو حبستهم فرنسا في 1841. في 1841 ما بقاش كاين
حلوا كاع لي زواف الجيريان، كاع بقاو غير لي زواف. قعدوا من داك الوقت من 1841 وروح كاين غير لي زواف فرونسي. اون فو فوار انصومبل. الوغ ها هو هذا ها هو دوكيمون الجيريان فوار لي زواف. حطيت لكم ديريكتومون هذيك ديك لا بارتي. L'ordonnance royale du 8 septembre 1841 allait préciser les détails de leur organisation nouvelle. Licenciement fictif du corps, création d'un régiment de zouaves à 3 bataillons où ne devaient plus être admis que des Français. يعني من هذا l'ordonnance royale تاع 8 سبتمبر 1841 قالوا ما كانش لي زواف اللي يكونوا غير دي فرونسي، يعني ما كانش لي زالجيريان. ولكن من 1830 ل 1841 واش صرا لهم هاد الزواف اللي كانوا كاينين؟ واش صرا لهم؟ اون فوا غادي نشوفوا في هذا لو ليفر هذا تاع لي زواف تاني من هاي لي زواف 1830 1852 لو ريجيمون دي زواف. شا كتبوا un arrêté du général en chef en date du 17 octobre 1830 vint essayer de mettre un terme à cet état de choses en déférant à des conseils de guerre spéciaux la connaissance de tous les crimes de désertion commis par les zouaves indigènes. المهم كانوا داروا هذا باش يعاقبوا هاد لي كريم اللي كانوا يديزيرتيو هاد لي زواف اللي كانوا يديزيرتيو لي زواف انديجين. يعني لي زواف انديجين كانوا اصلا يديزيرتيو من 1830 حتى 1841. وين كانوا يروحوا؟ وين كانوا يديزيرتيو؟ وين كانوا يروحوا؟ اون فا فوار انصومبل وين كانوا يروحوا. ريغاردي الكتاب هذا تاع نو زواف اللي مكتوب 1888 la page numéro 26, regardez. Sous l'impulsion de ce personnage, l'émir Abdelkader, qu'arabe et kabyle, vénéré comme un saint, la plupart des zouaves indigènes avaient déserté le drapeau français pour se remettre sous l'étendard musulman. معظم لي زواف انديجين زواف يعني الاهالي الجزائريين ديزيرتيو، معظمهم ديزيرتيو والتحقوا بالامير عبد القادر. عبد القادر on avait fait les instructions les officiers de son armée cet homme qui المهم كلهم ديزيرتيو من الدرابو فرونسي والتحقوا بالجيش تاع الامير عبد القادر اللي قال لك الامير عبد القادر كانوا يقدسوه ولا كشيء مقدس. هادو الناس اللي راهي تقول الزواف اذا كان المهم شفنا مع بعض شكون اللي مشكلين زواف بصح نروحوا معاهم نقولوا غادي جيست باش نحاجوهم كيما نقولوا غادي نروحوا معاهم. هو اللي راهم يقولوا هادو الزواف باللي هما برك القبائل صافي هما قاصدين بها منطقة القبائل. المهم قاصدين بها منطقة القبائل ولا زواوة ولا سكان جرجرة. فهل هادو اللي مديزيرتين هاد الزواف اللي هو قال لك الأغلبية تاع لي زواف انديجين ديزيرتيو والتحقوا بالجيش الفرنسي يعني ما بين 1830 و 1841. فهل هادو زواف جيش الأمير عبد القادر زواف وهو زوافي؟ اسكو تكرهوا الزواف يعني تكرهوا الجيش تاع الامير عبد القادر اللي كان فيه لي زواف اللي الاغلبيه تاعهم تاع لي زواف ديزيرتاو والتحقوا بالجيش تاع الامير عبد القادر؟ يعني الامير عبد القادر كان زوافي؟ جيست بالمنطق تاعكم خمم. فهمتوا الديلام هذا؟ l'histoire c'est l'histoire faut lire l'histoire. وي غادي نوريكم واحد لا ليست تاع لي زواف. ريغاردي هذا باش تعرفوا بلي لي زواف ما بقاوش اكزيستو لي زواف الجيريان ابري من 1841 ما كانش ديجا ما بين 1830 و 1841 لي زواف كانوا ديزيرتي
كما شفتوا كانوا أغلبية تاعهم ديزيرتين والتحقوا بالجيش تاع الأمير عبد القادر. غادي نعطيكم أسماء تاع لي زواف، نعطيكم هنا لا ليست. ها تشوفوا هذا troisième régiment de Zouaf. Regardez. هاي لا ليست تاع لي زواف. تشوفوا بلا ها. Regardez. Bertrand, Louis, Espinasse, gars des Français. Hein. Regardez, liste nominative des colonels et lieutenants-colonels qui ont commandé le 3e Zouaf depuis sa formation. L'historique du 9e régiment de marche de Zouaf dans la Grande Guerre 1914-1918. نحط هاد لي باج وانتم شوفوها غادي تشوفوا تكون كاع دي فرونسي كاع دي فرونسي ها ريغاردي كاع لي نوع تاع لي زواف طويله بزاف. انا ما غاديش نحطها كاع بصح تنجموا تحوسوا على الكتاب وتروحوا تشوفوا بعينيكم لي زواف. اسمعواتهم ريغاردي كاع دي فرونسي ريغاردي فرانسوا اندري اوغوست هادو كاع. شوفوا كاع سماواتهم كاع دي فرونسي. لا ليست طويله بزاف بصح تبغوا تشوفوها نتوما شوفوها من الكتاب ديريكتيف. لي زواف ما كانش لي زواف من 1841 كانوا كاع دي فرونسي، تلقى معاهم شويه تاع لي زانتربريت مي كاع دي فرونسي ما كانوش يقبلوا كاع لي زواف انديجين ما كانش. ومن الزواف من 1830 حتى 1841 كانوا اصلا يديزيرتو، هما كانوا متشكلين من جميع المناطق وكما قرينا الاقليه منهم هما اللي كانوا يعني كابيل صافي دير امازيغ يحكوا تمازيغ، كانوا هما الاقليه وكانوا اصلا يديزيرتو التحقوا بالجيش تاع الامير عبد القادر. غادي نشوفوا معركة لاكابيلي ضد الزواف. ها الكتاب تاع لو بروميي ريجيمون دو زواف تاع من 1852 1895. ها هو لو كابيتان غوتشو شيفاليي دو لا ليجيون دونور ليسونسي ان دوا. ها طوم 1. نمشيو ديريكتومون المعركة تاع لاكابيلي. المهم كي جاو داخلين الزواف لاكابيلي سيت اكسبيديسيون هذا فيه صفحات بزاف غادي نسيي نقرا قد ما نقد. Cette expédition des Babors, substituée à celle de la Grande Kabylie, avait pour théâtre le terrain compris entre le Oued el-Kbir et la nouvelle route de Sétif à Bougie. Cette région tire son nom de deux montagnes élevées de plus de 1800 mètres, le Babor et la Tababor. Jibal Babor, Morj Bo'rij Bjaya. L'expédition devait comprendre deux périodes. Pendant la première, les troupes pénétreraient entre les Babors et auraient à combattre des tribus renommées par leur courage et retranchées dans un pays du plus difficile accès. Pendant la seconde, nous devions ouvrier des communications entre Gigel, Steve et Constantine. هنا غادي يشرح بالتفصيل الممل كاع هاد المعركه اللي كانت بين الزواف وبين لاكابيلي. اللي يبغى يقرا يرجع لهذا الكتاب ويقرا هاد لي باج. المهم غادي يهضر يقول le 21 les premiers coups furent dirigés contre les Bni Msala et les Bni Drain. غادي يهضر ثاني
Cette opération se fait vite et bien malgré les difficultés d'un terrain affreux et sous la menace de blocs énormes que les Kabyles faisaient rouler sur nos zouaves. Pendant ce temps, le 8e compagnie, lieutenant Marengo, après avoir passé par les armes quelques Kabyles, se prolongeait dans l'intérieur du ravin sur une crête qui le partage dans toute sa longueur. Elle s'avançait pour se lier au détachement berlier et l'opération était considérée comme terminée lorsque les ordres pour la retraite ayant été donnés. Un gros de Kabyles parvint à se glisser tout près de la 8e. La charge est ordonnée. Le capitaine Berlier regagne le plateau. Et après ce coup de main, la retraite put s'effectuer sans encombre. Avaient été blessés le sous-lieutenant Castan, le sergent Nevissa, le caporal Cress. اللي ضربوهم القبائل هادو زواف هادو le sous-lieutenant كلشي. Le deuxième bataillon pendant ce camp faisait l'avant-garde d'une colonne de 4 bataillons conduite par le général Mac Mahon lui-même. Les 4e compagnie, capitaine Gay, 5e compagnie, capitaine Doucinel, 7e compagnie, capitaine C, s'échelonnent successivement, repoussant des Kabyles en position sur la route. Cette mission étant accomplie, les 2e, 3e et 7e, en revenant, échangent quelques coups de fusil avec les Kabyles qui les suivent. Un zouaf de la 2e, 2 de la 8e sont blessés. Les bataillons rallient le général et rentrent avec la colonne. هما اللي كابيل اللي بليساوهم زوج بليساوهم واحد زوافي من الدوزيام وزوج من الويتيام. Le 23, le premier bataillon, fait partie d'un détachement destiné à protéger un forage dans les environs des terrains. Le colonel jette devant lui des petits postes et se prépare à manœuvrer au moment de la retraite pour entraîner les Kabyles dans un piège et se donner l'occasion d'un mouvement offensif. Avec les 3 autres, il fait des petits paquets, tire des coups de fusil, amorce les Kabyles qui, la veille, étaient parvenus sur le même terrain. Les Kabyles se montrent d'abord lentement, cependant ils arrivent et quelques-uns se glissent jusqu'à quelques pas des zouafs. واحدين من القبائل الكابيل دخلوا بين الزواف. Le colonel fait alors battre en retraite ces petits paquets et comme il voulait, cette retraite s'opère avec précision, avec précipitation et sans ensemble. Les Kabyles prennent de l'audace et marchent sur la position. Alors, quand la retraite arrive sur la crête rocheuse, quand les Kabyles sont bien lancés, Bourbaki se lève, commande la charge, tire sur son épée et se précipite. المهم هنا بالتفصيل الممل. هنا كتب les 6e et 7e compagnies sont jetées dans le ravin. La 8e à droite, les autres tiennent la tête du ravin. 43 Kabyles sont tués et leurs dépouilles rapportées au camp. كي راكم تخموا هادو لما يهضروا الزواف يقول لك هما لي كابيل والله فرانشمون معليش يعني كيف لي كابيل يقاتلوا رواحهم ولا هاد المعركه اللي كانت بين الزواف الكبيره بين الزواف ولا كابيل اللي راهي بالتفصيل اون ديتاي هنا هذه كانت المهم مانيش عارف. Le colonel remarqua dans cette charge monsieur de mon père, bon, le général Mac كانت معارك كبيرة بينهم.
Le soir même, les tribus demandèrent l'aman. C'était une preuve évidente de l'importance de la journée. L'expédition avait réussi et toute la Kabylie des Babors, une des régions les plus difficiles de l'Algérie, faisait sa soumission. طلبوا الامان يعني هذا لي تريبي في المساء واول مره نجموا يتحكموا بالمنطقه البابور هذه تاع لا كابيلي اللي كانت هاو قال لي بلي ديفيسيل دو لاجيري. استسلمت مازال بصح المعركه مازال ما كملتش. غادي تلقوا هنايا اون ديتاي واش صرا في لو 29 واش شكون اللي هضر اون ديتاي غادي تلقوا هنا. ليكسبيديسيون دي بابور هاي لا فوتو اللي داروها لا بروميير فوا هنا حطوا صليب وكان كاع التروب تاعهم. جي ميكسكوز مي فخير كي راه نهضروا مي راك تشوف التصويره هادو اللي تشوف فيهم هذا جو بونس با كابيل مي فخير اللي كانوا مع لي فرونسي وجاو هذا تصاور تاع لي كابيل هذا. المهم ما عليناش هذه لا ميس داروها اون كابيلي هاي لا ميس اون كابيلي. هنا يهضر على هاد لا ميس هضر عليها اون ديتاي. اللي بغى يقرا يرجع اللي بغى يقرا قال من لاباج 22 حتى لاباج يقراها هنايا. صح نزيدو غادي نكملنا غادي تلقاو بالتفصيل الممل تاع المعركة اونتر لي كابيل لا كابيلي والزواف. هيا شا صرا كاع في 1853 سي زواف كوم لو ريني افي كونساكري لور فورس لور انرجي. هيا en 1854 اون ديتاي 18 جويي بالتواريخ المعركة بين الزواف ولا كابيلي كيفاه صرات. ها هنايا كتبوا ميم مي افون دو سويفر نو باتايون en Turquie et en Crimée il faut rester en Algérie et accompagner le 3e bataillon dans ses opérations en plein Kabylie que l'agitateur Boubarla profitant du départ d'une partie de l'armée d'Afrique pour l'Orient avait remué 1850 le 7 février 1854 les canaux présenteurs. Le 29 mai on arrive sous le bourge de Tizi Ouzou. Le 30 les bataillons et un bataillon de 60e de ligne partent sous les ordres. Le 1er juin le reste de la colonne arrive et fait séjour jusqu'au 3 s'organisant et attendant les nouvelles de la colonne du général MacMahon parti de Bougie et qui devait s'avancer par Ksar Kbouch et Ezfoun de façon à prendre entre deux feux les tribus des Bni Jinnad et les Iflisim al-Bahar. Le 3e bataillon faisait partie de la brigade pâtée de la division Kamou. Le 4 juin, on part à 5 heures. Le bataillon marche à la gauche. جمعة تكربوست سوق الاثنين. Ce village est barricadé. Des retranchements en pierre sèche sont élevés partout. Derrière sont de nombreux Kabyles. Pendant que la tête de colonne ouvre un feu de position, la première brigade s'arrête et dépose les sacs. Les zouaves tirent derrière leurs sacs qui leur servent l'abri. Le général Camo forme ses groupes d'attaque. Le signal de l'attaque est donné. Le bataillon se dirige vers le col, intimide ainsi les Kabyles et les empêche de s'établir sur la crête après l'enlèvement des villages. Le bataillon continue sur la crête pendant environ 5 km, puis soutient la retraite de la cavalerie et du Goum et vient rejoindre la colonne au camp de Soukoltnin. Ont été blessés dans cette affaire. Les Zouaf étaient blessés. Benieux caporal, Duré caporal, le doyen sergent, Béroussel Zouaf, Bakle Zouaf. كيف غادي يديروا لهم نتوما راكم تكذبوا؟ كيف غادي يديروا تحلوا هذا يعني؟ المهم ما عليناش. Brûlant de là quelques villages de Bni Jindel, puis le bataillon fut envoyé par le Tizi ou Khamis et Ibskrien
On fait le jour même هنا آية بوشعيب une démonstration contre les بني هاجر. المهم راه هنا تفصيل غادي كون نقرا غادي نقعد ساعة هنا. Bref. Attends, rapporte. Les Kabyles évacuent le plateau pendant qu'on cherche à détruire et à brûler le village et que le bataillon les Kabyles évacuent le plateau pendant qu'on cherche à détruire et à brûler le village et que le bataillon des 60e s'élance en avant sur la même crête, enlève deux villages moins importants, perd du temps et des hommes et permet aux Kabyles de revenir sur lui et sur les Zouaves. On les repousse, puis on se met en retrait jusqu'au camp. Dans cette journée, le bataillon a un officier blessé et 20 sous-officiers et Zouaves atteints. Les tués, Zouaves les tués. Les blessés. هذه كانت المعركة بين الزواف وبين la Kabylie. Regardez, caporal empilé de la jambe, amputé de la jambe, je m'excuse. Zouaf de première classe amputé de la main. زيد هما هنا قاعد زواف توماس جواف غارني زواف هما زواف هما اللي قتلوهم لي كابيل. المهم هذه parmi les blessés تاني هما 3 زواف sont tués parmi les blessés تاني هذاك راهم غادي تلقوا هنايا كاع لي ديتاي اللي بغى يرجع له. Cependant, le bataillon de Zouave se maintient, les Kabyles descendent en force. Lieutenant, colonel, les tués, les blessés. Parmi les sous-officiers, les Zouaves, 37 ont été atteints. Tués, هادو tués, وهادو blessés. sergent, Zouave. روسال زواف. المهم الكذب ماشي مليح وصايب مانيش عارف هذا شبه. هما هنا كاع اون ديتاي اللي بغى يقرا يدير بوز ويقراها. سنتيم سور لا كولون. 8 أثرار فيغ لوغ سوميسيون بعد ما ضربوا حاربوا. هما غادي ما تكملش. Il termine ainsi l'année 1854 ayant contribué pour sa bonne part à mettre fin à une insurrection qui, dans les circonstances où l'on se trouvait, aurait pu prendre des proportions inquiétantes et à assurer la tranquillité de l'Algérie. يعني بعد هذه المعارك هذه tâches alors la première compagnie Adelis, la deuxième درع الميزان c'est de la Kabylie. المهم الشيء اللي ما يقولوش للناس هو ان هاد الزواف كانوا كاينين زواف تاع دول اخرين كاع في العالم. كانوا كاينين زواف تاع كندا، كانوا كاينين زواف تاع امريكا. جو في دوني دي زيكزامبل. الزواف تاع كندا كانوا كاينين الزواف تاع امريكان، الزواف تاع الطليان. غادي هادي بنسلفانيا 1864. الزواف تاع البرازيل هايا بابال زواف البرازيل. المهم الزواف كانوا كاينين مجموعة تاع الزواف. اسكو واش هادو الناس اللي تهضر بهاد الهضره اسكو تخمم بعقلها زعما؟ هل لا كابيلي كتحكم في العالم داك الوقت؟ المهم معليش، ماشي لو بروبليم سي كو كي تبغي تهضر ولا ماشي مليح تكذب، ماشي مليح. باغ اكزومبل هضر المهم بغيف معليش. كاين تاني واحد الكميه تاع الكذب كبيره اللي تخليك مرات تحير زعما فرونشمون. باغ اكزومبل كان واحد هذا سي سور راكم شايفين هاد لي ستاتيو هذا راكم شايفينه.
وكانوا يديروه يدور يقولك شوفوا غوغاردي لا فرونس ميم باش يونورو لي زواف، هما قاصدين يقصدوا بها لي كابيل، حطوا لهم ميم ستاتي تاعهم في اباري، بصح ما يقولوش للناس شكون هاد ستاتي تاع من هاد ستاتي اللي حطوه. هاد ستاتي معروف، هذا يسموها زواف دو بون دو لالمان، وهاد السيد هذا سي أندري لوي غودي. هاد الزوافي هذا ستان زوافي فرونسي، وحطت له ستاتي تاعو باش يكرموه. هذا ما عنده حتى علاقة بلا كابيلي. كانوا يحطوا التصاوير يقولوا غوغاردي هذا باش يقيسوا به الماء. هاد ستاتي معروف، هذا زواف دي بون دو لالمان. المهم هذيك ديجا راني في باقي ساعة ونص، غادي يكون زيد نقعد نهضر ونحط في لي دوكيمون كاع غادي يطول. باش ما نطول، شوفوا فخير الناس اللي تبغي العلم والتاريخ وليستوار، راه منطقة لاكابيلي وانا اللي مشي منهم، ما حصل لي الشرف باش نكون منهم، راهي من اكبر المناطق اللي دافعت على لاجيري قبل ثورة تاع الجزائر. مازال ما وصلناش كاع ثورة تاع التحرير، من نهار اللي حطت فرنسا كروح، ومن اخر المناطق اللي طاحت في الجيري، ومن اشرف المناطق. يعني باش تجي سيرتو كاين اللي يهضروا، كاين اللي تعرفوا زعما من لي نوت تاعو بلي اصله كورغولي ولا اصله، باش تجي زعما كورغولي وتهضر في لاكابيلي. انا عندي لي دوكيمون الماتيريال، عندي لي دوكيمون، نجم ندير دي فيديو على الصباحيه وعلى القوميه ولا على بيان سور غادي تدي مني وقت، بصح نجم نديرها سواء الصباحيه ولا القوميه ولا المهاريس ولا عندي. وما غاديش تعجبكم لو كان ندير هاد لا فيديو. نون سيلمون هاد لا فيديو غادي ما تلقى عندها حتى علاقه المهم امازيغ، ما غاديش تعجب بزاف تاع الناس، بصح انا ماشي هذا لو بيت. انا شخصيا ما نامنش باللي واحد مسؤول على واش داروا جدودو. انا ما نجيش عند واحد نقول له انت جدك فلان دار اذا انت هكا، نو. انا نامن باللي كل واحد مسؤول على روحه. بصح الا توصل لهذيك الحد تاع وين ما ماشي مليح الكذب. انا باغ اكزومبل لو كان ندير ميم اذا درت سيبوزون غادي ندير، انا ما غاديش ندير بصح سيبوزون غادي ندير فيديو باغ اكزومبل على مهاريس ولا صباحيه، ما غاديش نكذب، نحط غير دي دوك، ما نزيد والو من راسي. كاين واحد لي فيديو اللي شفتهم هنا في اليوتيوب، دي فيديو انسان يهضر غير من راسو جايبين 400,000 فيو على لي زواف، كاين جايبين خلعت. انا قلت واو، اسكو لي جون غير يسمعوا كيما هاك؟ انا تاني عندي ليماجيناسيون، نجم نحكي فيديو نستخايل الصوالح ونبقى نجي هنايا نبقى نهضر لكم ني لي بروف ني والو. يليق الشعب الجزائري، يليقنا حنا نتعلمو كي تهضر ما كانش تهضر من راسك، وسيرتو كي يكون واحد يدعي انه مؤرخ ولا تدعي انك انت مؤرخ وتحكي بهذا لو نيفو تاع فيه معمر كذوب ومعمر مغالطات. علاش كي يحكي معاكم اي واحد مهما كان حتى ولو ادعى كاع انه مؤرخ، اللي ما يجيب لكمش لي دوكيمون كاع مي فخير ما تسمعولوش. يليق يكون عندكم وكميه الكذوب. انا غير شفت ضرب طلات على وحدي هاد الفيديو تاع الزواف نخلعت، كميه تاع الكتب كبيره بزاف. حتى هذه باغ اكزومبل هذا اللي حطيت لكم، هذا ستاتيو تاع هذا تاع الزواف دي بون دو لالمان، حاطينه كانه كابيل. المهم اللي وصل معايا حتى هاد لافي لهنا لافان، جو فو ريميرسي، ونتمنى اننا على الاقل ما نكذبوش كي نجيو نحكو في ليستوار. انا نتمنى نبنيو بلادنا كاع ترجع ليستوار تاعها كاع القديمه، بصح كي نجيو نحكو على هاد لي زيستوار نو، سيرتو لا كابيلي مي فخير نو. لا كابيلي حاجه شابا نقولكم، سوا لا كابيلي ولا لي كابيل فضلهم كبير على لاجيري. هذا الشيء نجم نقولكم. جو فو ريميرسي نتلاقوا في فيديو الجايه. J'ai mal à mes enfants décapités, à l'ouest, à part.
séducteurs, prêcheurs d'une haine venue de l'enfer. Aveugles, ils ignorent que souffrir n'est pas prier, subir n'est pas